اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. النهارده ان شاء الله هنعمل لكم احلى فيديو. الفيديو ده حلو قوي بصراحه، في ناس كتير بتشتكي منه. لما تكوني هتعملي فراخ شوربه، تقول لك في ناس تقول لك بتبقى ريحه الزفاره طالعه بطريقه مش مستحملاها. طب انا اعمل ايه؟ وبغسل الفراخ على طول وبرده الريحه بتبقى بنفس الطريقه. خليكي معانا للاخر وانت هتاخدي احلى فيديو، ولا هيبقى في زفاره ولا اي حاجه. اهم حاجه لما تحبي تعملي الفراخ طبعا اعمليها في محلول ملحي. انا نزلته كتير بصراحه، وكل اللي جربوا شكر فيه، يعني كل اللي حواليا وجربوه شكروا فيه الحمد لله رب العالمين. يعني الفرخه ديت بقالها يمكن شهر او اكتر من شهر في الثلاجه، الحمد لله رب العالمين. شوفوا، تقولي ده لسه طازه، والله عندي من زمان وطلعتها. شوفوا اهو، لا دم ولا اي حاجه. غسلتها غسله حلوه وبنضفها من اي ريشه. وبعد كده المحلول الملح انا منزلاه ان شاء الله، يمكن هعمله لكم قريب كمان. بعد كده بتغسليها بتطلعها من الفريزر، برضو تغسليها بعصر ليمون شويه دقيق. وبعد كده ما تحطيش خل، الخل هو اللي بيعمل زفاره للفراخ. ليمونه وشويه دقيق وشويه ملح بس. وبعد كده تسيبيهم 10 دقايق وترجعي بقى تجهزيها بقى. سخني الميه اهم حاجه. في ناس بتحط الميه بارده، الميه البارده بتخلي في زفاره للفراخ. يا جماعه لازم تغلي الميه، لازم تكون تتحط على الفراخ وهي بتغلي. وهوريكي حاجه برضو لما بتعمليها والله ما بيبقى فيه ريحه زفره خالص. تنسوناش واللايك والاشتراك، وهنبدا معاكم ونقول بسم الله. انا معايا حله حطيت فيها معلقه زيت، ومعايا البصلايه دي، معايا ورق اللورا زي ما انتم شايفين، الحبهان بنفس الطريقه. حطي شويه ايه، فلفل اسمر زي ما انت شايفه، زي ما انت شايفه. هنسيبها لغايه ما البصله تلوحيها. بصي الريحه بسم الله ما شاء الله، ريحه البصله مع الحبهان مع الفلفل الاسمر مع ورق اللورا بصراحه بيدي طعم وريحه حلوه قوي قوي. اهم حاجه ما تحطيش الفراخ. في ناس تقوم حاطه الميه تغلي وتقوم حاطه فيها الفراخ، لا، لازم تدي تلوحه حلوه كده ليه للفراخ. شوفوا احنا كده دلوقتي الحله سخنت قوي، لازم الحله تسخن. بسم الله الرحمن الرحيم زي ما انت شايفه اهي. وتصفي الميه، اهم حاجه انك تصفي الميه. برضه احط شويه فلفل اسمر. اهم حاجه تنضفي الفراخ كويس وتغسليها غسله حلوه. وبعد كده عشان ما يبقاش في الفراخ دم، لازم تغطيها في الفريزر على طول. لما تجيبيها من عند بتاع الفراخ تغسليها غسله حلوه، وبعد كده تحطيها ساعه ولا ساعتين في الثلاجه، على رف الثلاجه. وبعد كده بتكيسيها، مش هتعمل لا دم ولا هتعمل اي حاجه ولا اي زفاره. ان شاء الله هسيبها لغايه ما الميه اللي حواليها تنشف، واقلبها تقليبه بس مش دلوقتي، وهرجع لكم تاني. زي ما انت شايفه كده، لازم الطماطميه الحلوه ديت عشان تدي اللون الحلو جميل. انا قلبت الفراخ زي ما انت شايفه على الناحيه الثانيه، لازم عشان تشوح حلو تشويحه حلوه كده مع البصله والثوم والفلفل والورق اللورا زي ما انت شايفه كده. خلاص طبعا الميه اهي، الميه بتغلي. وناخد بقى زي ما انت شايفه بتغلي اهي، هسيبها تغلي. اهم حاجه معلقه الملح، معلقه حلوه كده يعني. اهم حاجه انت تبقى عارفه انت بتحبي ايه، حط الحاجه بتاعتك. هنسيبها لغايه ما تستوى ونرجع تاني ان شاء الله نوريكي احلى شوربه واحلى فراخ. انا دلوقتي حطيت الفراخ، هنعمل احلى صينيه بطاطس جنب الفراخ. انا معايا البطاطس دي جبتها غسلتها غسله حلوه وعملتها براحتك خالص. في ناس بتحب تقطعها مكعبات، انا بحب الدوريه الحلوه دي. بعد كده معايا بصلايه، معايا 3 فصوص ثوم. هنعمل احنا بقى ايه، خلي ريحه البطاطس توديكي في حته تانية. دي 9 بهارات، ومعايا اهوت دعكه دعكه حلوه كده، بتدي ريحه حلوه قوي قوي بتاع للبطاطس كده. خلاص احنا بقى هنجيب الصينيه ونرصها رصه حلوه كده زي ما انت شايفه. هتوزعي البصل والثوم
والبهارات. ترصي بقى رصه حلوه كده كده. خلاص حطي طماطم بعد كده. اللهم صل على النبي. بعد ما تخلصيها هحطها في الفرن على طول، وبعد هرجع اوريكم احلى صينيه بطاطا. كده خلاص الفراخ استوت، بسم الله ما شاء الله. الشوربه اهي. هنعمل بقى ايه احنا بقى؟ شويه لسان العصفور والشوربه الحلوه دي. حط معلقتين زيت لغايه ما الزيت يسخن، وبعد كده هنحط لسان العصفور. هنعمل شويه احلى لسان عصفور ان شاء الله بشوربه الفراخ الحلوه دي. لا زفاره ولا فيها اي ريحه، يعني بصراحه مفيش اي ريحه زفاره. كده الزيت سخن، بسم الله الرحمن الرحيم. هتحط كوبايه لسان العصفور. ما تكتريش المواد الدهنيه لان الشوربه سمينه، يعني السمنيه بتاعتها زياده شويه، عشان ايه؟ ما تبقاش عامله معاكي فيها مواد دهنيه كتير زي ما انت شايفه. نفضل نقلب كده لغايه ما تحمر. انا دلوقتي هطلع الفراخ من الشوربه واحطها في الفرن عشان تحمر مع البطاطس. انا ما بحبش احمر في زيت بصراحه، الفراخ بحب احمرها في الفرن عشان ما يبقاش فيها يعني ايه، في الفرن احلى. لكن في الزيت في ناس بتحبها كده وناس بتحبها كده. هحمرها وارجع لكم تاني ان شاء الله. كده خلاص لسان العصفور احمر، هنحط الشوربه. كده خلاص هنسيبه يستوي ونرجع لكم تاني. كده خلاص خلصنا. البطاطس طلعت من الفرن والفراخ اتحمرت، وعملنا شويه رز حلوين وشويه لسان العصفور اللي حلوين قوي قوي دول، والريحه بسم الله ما شاء الله. اهم حاجه الفيديو يعجبكم، ما تنسوناش في اللايك والاشتراك، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.